بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأعظم وأرقى درجات النبيين والمرسلين سيدنا ومولانا محمد، سيد الأولين وسيد الآخرين وسيد الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا ونبينا محمد النبي المبارك، بورك بذكره كل مكان وكل زمان في الملك والملكوت، فصلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وصحبك ومن اهتدى بهديك واقتفى أثرك إلى يوم الدين. أما بعد، وتكاليف الحق للعبد المسلم تكاليف شرعت، يعني شرعها الله سبحانه وبينها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم تكن هذه التشريعات من الله للعبد إلا بمحبة الله للعبد. يعني التكاليف الشرعية ساعة يتلقاها العبد المسلم نقول له تلقاها بقلب مملوء بمحبة الأمر فيك والآمر، فإذا تلقاها بمحبة تحت ظلالها يلتزم الأدب بالطاعة. ولذلك نقول بقى لما يجي العبد يتلقى التكاليف الشرعية نقول له ساعة أن يكلفك الله بأمر فيه افعل ولا تفعل، فاضبط نفسك الأمارة فيك، اضبطها بضوابط أمر الله فيك، اضبطها لأنها ما كانتش مظبوطة قبل كده، هي كانت أمارة بهواها، هواها كان فيه مخالفات لهوى الحق، وما دام فيه مخالفات لهوى الحق يبقى هواها بأمرها فيك تحدث لك أضرار، يبقى برضو أوامرها وراها إيه؟ أضرار. إنما ساعة أن يأتي أمر الله فيك سلم بالعقل تسليما كامل، وصدق بالعقل تصديق يقين أن أمر الله فيك لنفعك ولصالحك، وأراد أن ينقذك من هوى نفسك، لأن هوى نفسك من أمر ناري يوقعك في نار، يعيشك في عذاب في الدنيا وفي الآخرة. إنما إن خضعت لهوى الحق يبقى سلمت. ولذلك يقول لك سلم هوى نفسك لهوى الحق، ولا تجعل فيك أمر يحكم إلا هوى الحق فيك. وذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. يبقى ما عادش له هوى، يبقى هواه تابع لإيه؟ لهوى الحق. نقول له ولا تسلم بهوى نفسك لهوى الحق إلا من باب محبتك للحق أعظم من محبتك لنفسك. ولذلك لما جم المنافقين أو المستهزئين في بادئ الأمر دخلوا الإسلام
ودخلوا برضو اعلنوا وقالوا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. طب ما الشهادة لازم تكون شهادة يقين. ان دخل بشهادة يقين الاسلام يبقى يشاهد جمال العطية اللي هيتسلمها. انما لما يخش مستهزئ كده يقول اشهد، اي الناس قالت اشهد اقول زيهم، يبقى مش مدرك عظمة الشيء. وما دام مش مدرك يبقى لسه هواه حاكما فيه، لانه ما سلمش هواه لهوى الحق، لسه هواه هو الحاكم. فما يستمرش، يرتد. يدخل يلاقي العملية فيها قيود عليه ويقود على هواه. هو كان عايز ياكل كل شيء ويشرب كل شيء ويفعل كل شيء، مش عايز قيود بقى هنا افعل وهذا حلال وهذا حرام وهذا طيب وهذا خبيث. لا، نفسه عاشقة للخبيث عن الطيب، ولذلك مش هيخضع ابدا لهوى الحق لقيود الحق فيه، لانه عاشق الايه؟ الحرام وعاشق الخبيث. يبقى يرتد بقى عن الاسلام. لان هوى الحق هيحكمه في ايه؟ في امور هو يعشقها وامور نقص هو مش عايز يخرج منها، انما هوى الحق عايزك ترتقي من النقص الى الكمال. فلما يجي يرتدوا المرتدين الحق تبارك وتعالى يقول لهم لو دخلوا من باب المحبة لوقعت انوار المحبة في قلوبهم. وما دام وقعت انوار المحبة في قلوبهم ما يقدروش يرتدوا، لانهم ما يشاهدوا من خلالها جمال الحق. يا ايها الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه. يبقى الارتداد هنا معلوم انه ما فهمش الاسلام. من يرتد منكم عن دينه، ما دام ما فهمش الاسلام بالفهم الصحيح يبقى يقول ايه؟ فسوف يأتي الله بقوم يفهمون عنه. لا، ما قالش ربنا كده. العملية مش عملية فهم بس، العملية عملية فهم بالعقل بالتسليم وتصديق بالقلب باليقين. ولا يصدق القلب ويحسن اليقين فيه بالحق إلا بالمحبة. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله. ما تفكروش انه في واحد كده بيجي يدخل الإسلام برغبته كده بيمن على الحق بأنه بقى مسلم. لا، الله هو الذي وفقه بأن يدخل الإسلام. فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. يبقى العملية مش عملية فهم، العملية عملية محبة. طب والمحبة؟ قال المحبة أن يسلم المحب هواه لمحبوبه ليصنع فيه المحبوب بهواه ما شاء. يبقى ما تحبش انت المحبوب على هواك، حبك للمحبوب ان يكون تحت ظل هوى المحبوب فيك. يبقى تسلم للمحبوب وتقول له اصنع ما شئت في من امر ونهي على هواك وما انا الا طائع. يبقى هنا برضو ايه؟ تتضح الامور اكتر من ايه؟ من الاول لما يدخل فيها المحبة. من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم علموا يقينا ان الله يحبهم فاحبوه، بقوم يحبهم ويحبونه. نقول طب وعلموا يقينا ازاي؟ لازم يوصلهم علم يقين قبل ما يجي يقول اشهد ان لا اله الا الله، لان ده دي شهادة امام القضاء، والشهادة اللي امام القضاء لازم تكون برؤية البصر وسمع بايه؟ يبقى على ادراك بالرؤية والسمع.
طب وجاب الرؤية والسمع منين في اشهد دي؟ قال اشهد ان لا اله الا الله، ادي شهادة. وبعدين يثبت انه واحد وحده لا شريك له، وان محمدا عبده ورسوله. نقول جاب الشهادة دي منين؟ قال لأن الله منح الإنسان عقلا نورانيا جوهريا، وبفطرة الله فيه أنه إذا نظر إلى الآيات الكونية بالتفكر للاستدلال على كيفية الصنع لوقف عند عظمة الصنعة عاشقا معرفة الصانع. يبقى يفكر، يبقى عندما يفكر في الآيات الكونية دي يلاقيها آيات كلها عظيمة في الخلق، عظيمة في الخلق. طب وشغلتها ايه في الكون؟ لما يفكر بقى يلاقي شغلتها ايه في الكون، يقول شغلتها خدمتي. شغل الآيات الكونية كلها لما يفكر فيه يلاقيها بتخدم مين؟ بتخدم الإنسان. إذا استدل على أن الخالق الذي خلق هذه الآيات العظمى لخدمتي يحبني قبل أن يوجدني في الوجود، يعني سبقت محبته لي قبل أن يوجدني في الوجود، ومن أجل ذلك خلق هذه الآيات الكونية وصنع لي صنيع الخدمات الكافية في الكون قبل أن يطلقني في الكون. يبقى محبته سابقة لي قبل وجودي ولا لا؟ محبته لي سابقة قبل ايه؟ قبل وجودي. يبقى بعد وجودي تزداد المحبة ام تنقص؟ تزداد. زي ما كان ابن عطاء بيقول افتمنعني منهما بعد وجود ضعفي. ده انت سبقت رحمتك بي ورأفتك بي وعطفك علي قبل وجود ضعفي، افتمنعني منهما بعد وجود ضعفي؟ لا، يبقى يزدادوا. ولذلك لما يفكر في الآيات الكونية يبقى رأى يقينا أن الله يحبه حبا سبق وجوده في الوجود. يبقى استدل على أن ربنا بيحبه ولا لا؟ يبقى علم يقينا أن الله يحب. ساعة ما يعلم يقينا أن الله يحبه يبقى يدخل بالشهادة بقى، أشهد أن لا إله إلا الله، لأني شاهدت إيه؟ طب وحده لا شريك له، هيجيب الوحدانية إزاي؟ قال يفكر تاني بعد أن استدل على عظمة الصنعة وعظمة الصانع، يفكر في الآيات تاني يلاقيها ثابتة وساكنة بالطاعة لله، ما فيهاش مخالفات في حركة فيما بينها. يعني يلاقي في سكون وفي ثبوت في الطاعة، ما فيش خلل بيحصل في ايه؟ في حركة ابدا بين ايه؟ ايتين. يعني الشمس والقمر والنجوم والرياح كله ماشي بنظام دقيق، الشمس والقمر بحسبان، كله ماشي بحساب ونظام دقيق. ما شفناش آية من الآيات جت يوم ايه؟ اتعطلت او اعتدت على آية وقالت لها ما تطلعيش انت النهارده انا هطلع بذلك. ولا الليل سابق الايه؟ كل بنظام. ده بيسلم ده بايه؟ تسليم الطائع لامر الله. ما يجيش يجور على التاني يقول انا هخليني مستمر النهارده وخليك انت نايم. ما يجيش. حركه بنظام ايه؟ دقيق. قال ما دام بنظام دقيق ما فيهاش مخالفات في حركه واحده من آية من الآيات،
هذا اعظم دليل على ان يد القدرة الحاكمة والقاهرة في الآية يد واحدة، فالله واحد. يبقى اثبت بان للكون اله عظيم واثبت انه اله واحد. يبقى ساعة ما يجي نداء الرسول ان يعبدوا الله الواحد نقول نشهد انك رسول الله حقا، لان نداؤك فينا وافق ما توصلنا اليه من تفكر. ولذلك الحق تبارك وتعالى يقول اللي عايز يتعرف على جلالنا مش بالجمهرة، ما تتجمهروش وتعملوا جماهير وتقولوا عايزين نستدل على عظمة الواحد. لا، ده اللي عايز يستدل على عظمتنا وجلالنا يقعد يفكر لوحده، لأن كل إنسان خلق فردا فريدا وحده. ساعة الخلق ما خلقوش كلكم جمع بجمهرة، ما دام خلقك وحدك فردا في بطن أمك، يوم القيامة تقف بين يديه للحساب فردا، وترجع إليه إلى القبر فردا. يبقى خلقك فردا وتلقاه فردا ويحاسبك فردا وتتسلم مقامك بعد القضاء في القيامة فردا. يبقى عملية ايه؟ يبقى البيعة عايزة تكون كل يعطي بيعته بشهادة توصل اليها بيقينه. يبقى كلنا مش هنبقى على يقين واحد بقى، يبقى كل واحد على قدر يقينه يرتقي مع الله بالمحبة. ولذلك الحق يقول انا اعظكم، الموعظة مش من مخلوق لمخلوق، الموعظة من خالق لمخلوقه. ومدام من خالق لمخلوقه يبقى علم الله في صنعته يعلم ما يصلحها ويعلم ما يفسدها. فساعة ان يشرع في هذه الصنعة تشريع لفعل يقول شرعت ان تفعل تحت ظل طاعتي ما يصلح قوام نفسك، وحرمت عليك برضو ما يفسد فيك قوام نفسك. يبقى يقول انما اعظكم بواحدة، موعظة واحدة هديها لكم وكل واحد بقى ياخدها ويشتغل. قل انما اعظكم بايه؟ بواحدة، ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. يبقى الموعظة بيقول اوعظكم موعظة واحدة ودي فيها الكفاية، ان كل واحد منكم يقعد لوحده كده يفكر. ساعة ما يفكر بقى لوحده نقول له بفكرك وحدك تصل الى معرفة العظمة. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يختلي وحده بعيدا عن القوم الذين هم بجمعهم يعبدون غير الله، يعبدون الاوثان من دون الله. اختلى وحده على عبادة ابيه ابراهيم، وعبادة ابيه ابراهيم كانت بالتفكر. يعني عبادة سيدنا ابراهيم كانت ايه؟ بدأ بالتفكر. وكذلك نري ابراهيم، نريه من خلال ايه؟ من خلال الجوهرة النورانية العقل، وصل الى رؤية اليقين. ده بل وكذلك نري، ماشي، وكذلك نعلم ابراهيم او نعرفه، ده نريه، لان لا يقين الا برؤية. يعني محدش يصل الى مقام يقين الا برؤية الحق والحقائق. يبقى نوريه. وكذلك نري
إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. من خلال الرؤية دي بقى ايه؟ ارتقى إلى مقام كمال اليقين. طب فلما جن عليه الليل، عيد الرؤية ايه بقى اللي عملوا عليها الإنسان ايه؟ يقعد يشتغل بعقله فيه. لأن ما الفرق بين العاقل والمجنون؟ المجنون ما بيفكرش في حاجة ولا يوصل إلى كيفية عظمة، إنما صاحب العقل اللي يفكر يوصل إلى كيفية عظمة الصنعة. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. لأنه قعد بقى على الصخرة، على جبل، على ذروة جبل، شغله البحث عن وجود الله خالق هذا الكون. شغله البحث عن وجود الله لوحده. نقول طب وإبراهيم ده جاي منين؟ ده خارج من دائرة كلها صانعة للشرك، مش مشركين بس. سيدنا إبراهيم هو لوحده. وأراد الله بإبراهيم أن يجعله آية اليقين لكل إنسان ولد من ذرية آدم. لأن كل مولود يولد من ذرية آدم يولد على فطرة الكمال الذي كان عليه أبوه آدم. يبقى كل مولود حتى إن كان أبوه يهودي أو نصراني أو مجوسي، من الذي تجلى بخلقه في بطن أمه؟ الله. يبقى تجلى بخلقه وجعل الصنعة وهي في يده في مقام القوة بالقرب، وفي مقام القرب بين يدي صانعها جعلها في رؤية باليقين التام لرؤية الجلال. يبقى ساعة ما يخرج الطفل من بطن أمه إلى الدنيا نقول ما فيش أقوى منه يقينا في الوجود، وما فيش أعرف منه بالله أحد إلا إن كان نبيا أو رسولا أو وليا. إنما الطفل بيبقى خارج إلى الدنيا وهو في رؤية للحقائق، كشاف وقارئ لأسرار الحق. ليه؟ لأنه على فطرة الكمال. نقول طب مو سيدنا إبراهيم اهو جه في غلاف وفي دائرة مشركين وكانوا صناع ايه؟ شرك. يعني بيصنعوا الأوثان وينحتوها ويبيعوها في السوق ويرغبوا له. يقول لك النوع ده من الآلهة العظمى، يعني يقعد في السوق كده النوع ده أنواع متعددة. ويعملوا لكل إله منهم ايه؟ تمن على حسب ايه؟ تأثيره في الوجود. يقول لك الإله ده هو خالق الايه؟ الأغنام، والإله ده خالق مش عارف، والإله ده خالق ايه، والإله ده خالق ايه. إنما الإله ده هو خالق الإنسان، وما دام خالق الإنسان هو اللي متحكم في الكل. يعني مش آلهة بقى زي بعضهم عشان يرغب ويعمل لكل إله سعر. برضه سيدنا إبراهيم ولد في الدائرة دي، وبرضه ضغطوا عليه وقالوا له ما تطلع بالسوق مع ايه؟ مع معاني. ادوا له برضه شويه اصنام نحتنهي، وبرضه حطوا عليها التسعيره والايه والمؤثرات بتاعتها، وقالوا اطلع افرش في السوق ونادي زي ما احنا بننادي كده، ورغب وبيعهم. فطلع سيدنا ابراهيم فرش بهم في السوق وينادي بصوت عال: من يشتري ما يضر ولا ينفع. اهو ده لوحده طلع في الدايره كلها. من يشتري ما يضر، ده كلمه حق لازم يقولوا له. بيبتدي منين؟ قال من جمال الفطره.
قالوا خلاص ما انتش نافع، ما نقعد بقى. حرموه من طلوع السوق ومن انه ياخد مصاريف ويصرف زي الباقيين، وحرموه بقى وعملوا عليه قيود فيجي سيدنا ابراهيم الحق بقى يقول له لا، ده احنا ده اجتباء. يشغل فكره بقى بايه؟ بالبحث عن عظمة الخالق. لان شاف الامور من حواليه، يبقى لازم يكون لهذا الكون اله عظيم، مش الالهه اللي بيعملوها على ايديهم دي. فماذا الجبل وقال ايه؟ بص التقى كوكب، يعني نجم لامع، ومفيش حد لامع في السماء الا هو، وطبعا له سمو. فبالفكر الصحيح قال بالاستدلال على الخالق لهذا الكون ان يكون هو ارقى مقام، وده ارقى مقام في النور الجلي الواضح وفي السمو الراقي. يبقى ده ايه؟ بالاهتداء الفكري يبقى ده ربي ورب الكون، هذا ربي. نقول له برضو اثبات صحيح وصريح، وانت على حق في هذا الاثبات، لانه بينتقل من اثبات الى اثبات حتى يصل الى معرفة الرب الحقيقي. هذا ربي. فلما افل قال لا احب الافلين، لا احب ان يكون ربي تاركا لرعيته، لان من وصف الجميل في الرب ان يكون بين رعيته يرعاهم، وده سبق ومشي، يبقى لا، ما ينفعش يكون رب. يبقى مسح العملية تاني، اثبت ومحى. يبقى لا احب الافلين. فلما رأى القمر بازغا هذا ربي، ده اكبر من اللي فات، ده كان كوكب صغير، انما دي بدر. ونوره واضح وجلي، وما فيش في الوجود ابدا مثله، وله سمو. يبقى ده اللي يستحق يكون ربي صحيح، هذا ربي. طب لما القمر مشي روخر قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. ضالين يعني الحائرين، هفضل متحير لأني شغلتني قضية البحث عن وجود الخالق. يبقى هفضل في الحيرة دي، لا هاكل ولا هشرب إلا إذا استدللت. فلما يجي القمر يمشي انتهت آية الليل، يبقى لسه آية واحدة اللي هي ايه؟ آية النهار، لأن الواقع اللي عايش فيه بين غلاف فيه آيتين الليل والنهار، يبقى البحث هيكون في وسط الآيتين دول. يبقى دي آية خلصت، هي آية الليل، وما استدلش على شيء فيه. الكوكب مشي، القمر مشي. طب جت بقى بالنهار الشمس. قال هذا ربي، هذا اكبر من اللي فات. يبقى برضو بالبحث بفطرته ان استدل على النجم الاول، وبعد اللي جه منه اكبر منه. طب واللي جه بعد القمر اكبر من الاثنين، الشمس. ولذلك قعد مع الشمس بقى هذا ربي، هذا اكبر. لما جه في وقت القيلولة وهو على ذروة الجبل، وكان في الصيف في الحر اشتد عليه، ومفيش مكان فوق على ذروة الجبل يستظل به، مفيش شجرة، والتقى نفسه ضعيف، يعني أدركته قدرة الشمس وقوتها، هتهلكه، هيموت من الحر. فلما تيجي الشمس بقى يشاهد منها القوة دي، احنا قلنا اثبت بان اللي بيجي بعد التاني بيكون اقوى في العطاء واكبر. لا، دي جت اكبر واقوى بكتير، حتى انها قدرتها اقوى من قدرات ابراهيم، مش قادر عليها هو. قام جت الشمس الاخرى اخر النهار غابت عنه. يبقى هيثبت بالفطرة
اثبات الحقيقة الجلية الواضحة التي تكون في كل عبد بكل ادب مع ربه. ايه هو الاثبات؟ قال انا اثبتت بان الاولاني طلع ضعيف واللي بعده طلع اقوى وجت الشمس قوية. اذا بالاثبات لو انا طلبت اللي يجي بعد الشمس يبقى اول ما يهل عليا هيحرقني، لان بالاثبات اللي بيجي بعد التاني بيكون ايه؟ اقوى من اللي قبله. طب الشمس دلوقتي قوتها انا ما قدرتش ادركها ولا في ايه امامها. يبقى اذا لو انا طلبت دلوقتي رؤية ما بعد الشمس، اذا جاء الكتاب ليكون معك حجة، اما اللي معايا اثبات حجة هو السابق للكتب، لان الاثبات اللي اثبته دي اسمه اثبات الحجة. يا قوم اني بريء مما تشركون اني وجهت وجهي لوحدي يا رب. يعني اعلن اسلامه وحده دون ان يتنزل عليه كتاب يعلن فيه اختياره رسولا. ما جاش كتاب ولا عرفناه. يبقى جابها منين دي؟ هنجيبها من مراتب الايه؟ التحقيق. فمن تدقق تحقق، ومن تحقق رأى كل حقيقة باليقين ثابتة فيه. وده وصل بالتدقيق. يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. يبقى باين لهم ان ده شرك في اعلام، وما جالوش كتاب من السماء عشان يقربوا كده ايه؟ حجه. لا، الحجه بتاعته هو ما وصل اليه بالفطره. وحاجه قومه، لازم بقى يجادلوه ويطلبوا منه الايه؟ الحجه والبرهان والدليل والبينه على ايه؟ على اللي انت ايه؟ عملته فينا دي بتسب الهتنا والهه ابائنا واجدادنا. قال أتحاجوني في الله وقد هداني ما دلني على الله إلا الله. لو واحد منكم اللي دلنا عليه كنت اشكك فيه، إنما ما تقدروش تشككوني أبدا فيما وصلت إليه من يقين، لأن ما دلني على ربي إلا ربي. آياته الكونية أعظم دليل يدل على من أراد الدلالة وطلبها. يبقى وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به. اشتكوني للآلهة، كل واحد يروح لإله ويشتكيني له، وأنا على يقين أن إلهي أمره غالب على كل المخلوقات. يبقى اللي عايز يشتكيني لإله ويشتكي، وما نشوف مين اللي المنتصر. يبقى ده يقين يقين ثابت وتام وكامل، لأنه أعلن المحاربة لكل من عاد الحق دون أن يتنزل عليه كتاب من السماء. ولذلك لما يجي يمشي معاهم برضه بالحجج الفكرية، لما جه كسر ايه؟ رؤوس الاصنام وترك الصنم الكبير اللي هم دول بيقدسوه وأما علق في رقبته الفاس. هم نفسهم قالوا ما حدش عمل العملية دي الا فتى كان يذكر الآلهة بالسوء يدعى إبراهيم، فأتوا به على أعين الناس. أتوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ يبقى الرد هيكون ايه؟ عقل يخاطب عقل. احنا عايزين حجة، هو مش دينا حجة وعايزين نقيم حجج. يبقى عقل يقيم الحجة على عقل، يبقى عقل كامل وصل بفطرته الى معرفة الله
ومعرفة الحق يخاطب عقل جاحد مظلم، يقول لهم ايه؟ بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون. مش لازم يكون الاله بيتكلم ويخاطب من اصطفاه بالرسالة، ان كان ينطق ويتكلم ويقول انا فعلت او ما فعلتش يبقى دي حجتي عليكم وحجتكم علي. لو نطق يبقى حجتكم علي قائمة. بل فعله كبيرهم. ليه؟ قال لان كلهم اتكسروا ما عدا دي، يبقى اللي قاعد سليم هو اللي كسر المتكسرين. ومش المقصود اجابة على من فعل على الفعل، ده المقصود توبيخ العقل. يا عقل انت الذي نحته بيدك فكيف تعبده وتتخذه الها؟ اسأله ان كان ينطق. طب وما دام ما ينطقش يبقى حجتي عليكم قائمة، يجب ان تنصرفوا عن عبادته الى عبادة من ادعوكم اليه. ولذلك يبقى هنا اشارة من سيدنا ابراهيم لصحوة العقل الايه؟ المظلم المتهم بالحق. فلما يجي بعد كده برضه يقولوا ده مش هنعرف نتخلص منه ابدا الا من نحرقه. طب نحرقه يبقى كل واحد عنده غيرة على اله اللي كسرت رقبته دي يجري بقى وياخد عياله وزوجته ويجري في الايه؟ في الجبل يجيب لنا وقود. اللي عنده غيرة على الهه ما ينامش بقى، يجمع لنا ايه؟ وقود، ويجي يفحر معانا الحفرة اللي هنحرقه فيه. يحفروا حفرة على انها لو قذفوا فيها افراد مدينة تاخدهم، مش حفرة على قد ابراهيم بس، ده حفرة انها ايه؟ خدت في مكان واسع ومساحة واسعة، وخطب كثير من الجبل انه يحرق مدينة وقاموا مولعينها، حتى ان اللاهب بتاعها كان يخطف على بعد وقالوا هنرمي فيها ابراهيم. طب انتوا اللي حفرتوا وانتوا جمعتوا الوقود وانتوا اللي اوقدتوا وانتوا اللي اقررتم بان اللاهب اهو شايفينه يلتقط على بعد، ما نقدرش نروح هناك ونرمي ابراهيم، اللي يروح هناك اللاهب يلسعه. قاموا جايبين جماعة فتية شباب وقفوهم على ايه؟ جبل قريب منه وعملوا له عملية ايه؟ ان هو يرموه بقوتهم بقى، وهم قاذفينه مرة واحدة في ايده في وسط الايه؟ طب انتوا عملتوا وقذفتوه بانفسكم وباعينكم رأيتم المكان الذي وقع فيه واقررتم ذلك. يبقى يقين ابراهيم ارقى يقين في الوجود، يبقى يستحق من الله اعظم دفاع لم يحدث من قبل. ان الله يدافع عن الذين امنوا، يبقى ده ارقى يقين بالله، يبقى ياخد اعظم دفاع من الله. ولذلك الحق قبل ما يوصلها ابراهيم يا نار، ده النار عبد من عباد الله المسبحين، يبقى تعمل تحت ظل طاعة لله بأمر الله. صدر الأمر إلى يا نار جايلك خليلي صاحب اليقين التام كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وسماه للنار كمان اللي جايلك اسمه إبراهيم عشان تخبيه باسمه. ساعة ما تقولوا له يا إبراهيم يبقى يشعر بأنك على معرفة بإبراهيم من زمان. مش اخوة سابقة. يبقى ساعة ما يقول يا نار كوني بردا وسلاما، مش برد بس، يعني كوني جنة، وسلاما يعني تسلية انس له، لانه فقد كل انس الاسباب، يبقى عوضيه عن كل انس فقده.
سلاما على ابراهيم. شوفيه يحب يتسلى في ايه؟ يتسلي معاه فيه. كوني بردا وسلاما على ابراهيم. طب قعدت النار شغالة 7 ايام ليل ونهار، وابراهيم في قاعها خفي على اعينهم، وهم واقفين بيقولوا زمان ابراهيم دلوقتي مش هنلاقي له اثر في التراب بتاعها حتى. لا، النار صدر اليها الامر ان تحرق القيد بس، الحبل اللي ميادينه بوه قال لها احرقيه دون ان ايه تمس ابراهيم بشيء، يبقى نارك منصرفه للحبل بس، انما ابراهيم ما يشعرش ان في نار هنا. يبقى كوني بردا وسلاما على ابراهيم. لما يجي سيدنا ابراهيم شايف بعينه ان هو شايف النار، وعارف انه اتحدف فيه، وهو نازل فيها شايف انه نازل فين؟ في النار. هو نازل شايفها لهيبه شايفها نار، انما ساعة ان وقع فيها رأى نفسه في الجنة. وهو حي بفكره وثابت مع الله بعبادته، يعني كان يعبد الله وهو فيها لانه في جنة. كوني بردا وسلاما على ابراهيم. كان يبقى ده اعظم دليل فيه الحجة الكافية على ان يسلموا جميعا للايمان بالله ساعة ما يشوفوا ابراهيم. ليه؟ لان القدرة تتحدى قدرة. طب شاهد الجميع قدرة الخالق من قدرة المخلوق، يبقى يسلم. يجي سيدنا ابراهيم، سيدنا جبريل عليه السلام يجي له هو في الايه؟ في ال7 ايام اللي قاعدهم، بقول له يا ابراهيم ألك حاجة؟ مش عايز حاجة اجيبها لك، يعني معناها انا سفير وبخرج بره اجيب طلبات، اي طلب عايزه من بره اجيبه لك. ألك حاجة يعني نفسك تتمنى حاجة اجيبها لك من بره. ألك حاجة؟ قال له يا جبريل اما اليك فلا، اما حاجتي اليك فلا، انا مش في حاجة الى مخلوق. واما الى ربي فعلمه بحالي يغني عن سؤالي. ليه؟ لان انا لو كنت طلبت منك يا جبريل ان تجعل لي حماية من هؤلاء الناس، ما كنتش تقدر تخاطب الناس وتجعلها لي جنة. يبقى اما اليك فايه؟ لانك ما تقدرش تقدم لي الذي قدمه لي الخالق. يبقى انا دلوقتي في مقام يقين ارقى من مقامك. مقام اليقين اللي انا فيه دلوقتي يبقى ارقى من مقام جبريل. ليه؟ لان الله صنع له من امره في النار جنة وحياة، فيقول له اما اليك فلا. لان لو طلبت منك الحماية قبل ما اجي هنا ما كنتش تقدر تعمل لي اللي اتعمل ده. واما الى ربي فعلمه بحالي يغني عن سؤالي. ما اقدرش اسال ربي واحدد له واقول له اعمل لي كذا، لان علمه بحالي يعطيني العطاء الذي لا يخطر على بالي. انا ما كانش يخطر على بالي ان اساله ان يجعل لي النار جنه، ما خطرتش على بالي دي، فصنعها لي دون ان تخطر على بالي. يبقى علمه اوسع من علمي بالحاجه بتاعتي، يبقى ما اسالوش في حاجه، اقول له علمك بحالي يغنينا عن سؤالي، واصنع ايه ما يليق بكرمك. فقد صنع بي ما يليق بكرمه. ولذلك لما يجي بقى النار تنتهي وهم قاعدين منتظرين يشوفوا ايه اثر من ابراهيم في ترابها، التقوا الطالع متربع، لانه كان في حياة فوق الاسباب مع المسبب. وما دام فوق الاسباب يبقى صنيع الاسباب يصنع فيها عرق، يصنع فيه وساخة في الهدوم، يصنع فيه ايه
عفر على وشه، ده صنيع الاسباب. انما ده طلع كأنه خارج من الحمام، كأن على رأسه بلل وخارج منعم، يعني ما فيش اثر غبار حتى من ايه؟ من تراب النار. ده خارج من جنة كأنه خارج من الحمام، كأن على رأسه بلل. طب وألبسه الحق ثيابا من ثياب الجنة، من السندس، التاو لابس سندس واستبرق، ما هو قاعد في جنة لازم نلبسه ايه؟ ما يليق بالقعدة بتاعته دي. طالع لابس حرير ونضيف. طب اللي يشاهد دي منهم بقى مش تكفيه دي تكون يقين؟ ولكن الجحود يمنع الجاحد. يمنع الايه؟ الجحود يمنع الايه؟ الجاحد ان يقر لله بنعمه، لان لا جحود في جاحد الا بعد ان يستيقن من النعمه وعظمتها. ساعه ما يستيقن من عظمه النعمه يقع في صدره الحقد والكراهيه للحق، يزداد جحود. وذلك الحق يصف الجاحدين في القرآن يقول وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. ظلموا أنفسهم واستعلوا على الحق وهم عارفين ان ده حق، لأن يقول وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم، يعني بعد أن استيقنت النفس أن هذا هو الحق يبقى جحد ظلما لنفسه وعلوا على الحق، عشان ما حدش يتهمه بان المدة اللي فاتت كلها كنت في ضلال. لا، عايز يتم يسيب فيها كده ويقول لهم انا مش في ضلال للاخر. فبرضه لما يجي سيدنا ابراهيم يعيش الحياة دي نقول له ولم يتنزل عليه من السماء كتاب بتكليف. كل ده من ايه؟ من عطاء جمال الفطرة ارتقى الى مقام اليقين التام. ولذلك حين سئل سيدنا ابراهيم من احد السائلين بيقول له يا خليل الرحمن ما هي اسعد ايام لك قضيتها في الدنيا؟ قال له اسعد ايام قضيتها في دنياي 7 ايام النار. 7 ايام اللي انا عشتهم فيه لاني كنت في مقام اليقين التام وفي النعيم التام الكامل الذي صنعه الله لي بالخصوصية. يبقى كان لي خصوصية على الوجود كله عايش فيه. فلما نيجي نقول ده وصل بالايه؟ باليقين وبالفطرة بدون ان يتنزل اليه كتاب من السماء. طب اذا تنزل كتاب من السماء وفيه امر من الله على يد رسول افعل ولا تفعل، نقول للعبد عليك ان تصدق تصديق يقين تام يكون ارقى يقين، لان ده غير كتاب من الله الذي خلقك على يده رسول. يبقى ساعة ان يقول افعل ولا تفعل وهذا حلال وهذا حرام وهذا طيب وهذا قبيح يبقى يلتزم. اذا لم تلتزم يبقى ساعة ان يدخل المسلم الاسلام ولم يلتزم بالاوامر والنواهي نسميه ايه؟ نسميه مستهزئ. استهزأ بالله واستهزأ بكتاب الله واستهزأ برسول الله. ولذلك ده يبقى شر من الكافر الذي لم يدخل الاسلام. يعني المنافق اشر من الايه؟ من الكافر. لان الكافر بوضوح على ايه؟ انا لم اعلن ايمان، يبقى احنا عارفين ومحددين موقفه. انما المنافق لما جه دخل بقى مستهزئ، انا داخل اصلا مستهزئ عشان اضحك على الاثنين، اضحك على الباطل واضحك على الحق. يبقى عايز يلعب على الايه؟ على الاثنين، وعلى انه عايز يصاحب الاثنين برضه، يصاحب الاثنين لغايه ما ياخد سر دي ينقله لدي ويجيب سر دي ينقله لدي. يبقى الكافر اهون منه لان موقفه واضح جليل. انما دي دخل الاسلام ومع المسلمين انا مسلم، وياخد منهم اخبارهم ويروح بالليل يقعد مع الكافرين يقول لهم ما دخلتش الاسلام
ده انا بقعد معاهم عشان اجيب لكم اخبار يجاملوا اهل الكفر على الحق. يبقى ده هيروح فين دي؟ لا نافع مع دول ولذلك الاثنين يتبروا منه. اهل الاسلام يتبرؤون من المنافق واهل الكفر يتبرؤون من المنافق، يبقى شر من الكافر. ما دام تبرأ منه الكافر يبقى شر من الكافر. ولذلك الحق يقول في شأنه ايه؟ ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. هو مفكرين بيخدعوا الحق، انما هو الذي يخدعهم. بيسيبهم برضه يتعبوا نفسهم ويروحوا يتوضوا ويصلوا ويتعبوا نفسهم في الصلاة خلف رسول الله، وابواب القبول مغلقة في وجوههم. يبقى مردود عليهم حتى صلواتهم خلف النبي مردود عليهم بالوباء. ان المنافقين يخادعون الله ويظنون انهم يخدعون الله وهو خادعهم. واذا قاموا الى الصلاة يعني بيسيب خادعهم، يعني بيسيبهم يعملوا اللي يعملوه، انما يرد الابواب في وشهم ما يقبلش حاجه. واذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا مذبذبين بين ذلك، يعني مذبذبين بين الحق والباطل، لا منهم عارفين يثبتوا مع حق ولا عارفين يثبتوا مع باطل، لا الى هؤلاء ولا الى هؤلاء. يعني لا نفهم مع المسلمين ولا نفهم مع الايه؟ طب ودول هنعمل لهم بقى نار لوحدهم وجهنم لوحدهم بقى؟ الكافر هيبقى له عذاب. طب ودول ده اشر من الكافر. قال ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار، يعني هيبقوا تحت اقدام الكافرين بالرغم انهم دخلوا الاسلام وصلوا وصاموا لكن استهزأوا. يبقى ان المنافقين في الدرك الاسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا، يعني لا تقبل فيهم شفاعة، حتى شفاعة النبي رفضت فيهم في الدنيا قبل الآخرة. يعني الحق قال في صلاة النبي على من يصلي عليه صلاة الجنازة شفاعة لمن صلى عليه تدخله فورا إلى الجنة. يعني كل من يصلي عليه النبي نقول له وصل عليهم إن صلاتك إيه؟ سكن لهم. معنى سكن يعني رحمة، تشفعت فيهم بصلاتك فارتقوا إلى أعلى مسكن في الجنة. لما يجي منافق يموت بقى يقول له لا، صلاتك شفاعة، أنت لك شفاعة في الدنيا وشفاعة في الآخرة، فصلاتك على من تصلي عليه شفاعة في الدنيا تدخله الايه؟ الجنة، ولك شفاعة في القيامة. لا، احنا نحرمهم من باب الشفاعة من البداية. ما دام ما خدوهاش في الدنيا وانت موجود يبقى حرموا منها في القيامة ولا تجد لهم نصيرا. يجي عند المنافق ينزل فيه قرآن يقول له ولا تصلي على احد منهم مات ابدا، لا تصلي على احد منهم مات ابدا. وعرفوا المنافقين، يبقى اخذ معرفة المنافق بوصفه وصفاته. قال ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره، يعني برضه ما تروحش ناحية قبره وتقف وتطلب له الدعاء، يبقى منع منهم الشفاعة خالص. ليه؟ قال انهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون. فكانوا بيصلوا خلف النبي؟ قال له لا، كانوا بيصلوا بس احنا كنا شايفين امورهم كانت مخادعة. فلما يجي في التشريع يدخل في التشريع شفاعات، يعني التشريع فيه ايه؟ شفاعات ورحمات للعبد المسلم الذي يقوم بالطاعات. نقول برضه ان قصرت في شيء واذنبت في ذنب جبنا لك شفاعة الاستغفار، ارجع الى الله بالندم واستغفر وجدد البيعة بانك لا تعود الى هذا الذنب ابدا، وقوي العزيمة بعدم العودة الى الذنب
يبقى دي شفاعة. يبقى تشفع في ذنبك استغفارك ولا ذنبك، مش ده في التشريع؟ لأن اليمين اللي هو المقدس أن تحلف بالله. اليمين اللي هو المقدس اسمه ايه؟ والله. ده اللي عليه كفارة، وده اللي عليه الحلف. ولذلك في الآية يقول لا يؤاخذكم الله باللغو. يبقى شوف برضه في رحماته ايه، ما بيأخذش الكل، لا يؤاخذ من سبقت له نية من قبل، ومن كانت عنده عزيمة في استحضار قوة بالعقل. يبقى ده اللي ناخذه، يبقى نية وعزيمة استحضرها على انه ايه؟ بيحلف. والحلف متعمد، يبقى ده اسمه الحلفان اللي هنحاسبه عليه وناخذه ونقول له بقى عليه كفاره. ولذلك لما يجي يقول والله وبعدين يحنث في اليمين، الحق يقول له لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. لان التصديق من البداية بالقلب، وحسن اليقين محل القلب. يبقى كل مقامات الايمان يترقى اليها المؤمن بواسطة اليقين في الايه؟ في القلب. لانه دام بياخد الثواب وبياخد الاجر وبياخد الترقي بواسطة صدق القلب وحسن اليقين فيه، نقول له برضه لما يجي يغلط غلطة في يمين نقول له مش هنحاسبك الا اذا كانت من القلب. شوف الرحمة. ولكن يؤاخذكم بما ايه؟ بما كسبت قلوبكم. وبعدين يجي يقول ولكن برضه في آية تانية يؤاخذكم بما عقدتم الايمان. عقدتم يعني كان مربوط بالاعتقاد بالعقيدة. يبقى اذا دل عليه كفارة. لما نيجي برضه في الصلح او في افعال البر، واحد حلف يمين على ابنه مزهقه، قال له والله ساعة ما يجي من بره يذبحه، وحلف بالله وقال والله، ده يبقى يمين لازم يمشيه. ما دام قال والله ساعة ما يجي يذبحه، يبقى يذبحه ولا ما يذبحوش؟ ما يذبحه، لان عظمة الجلال يعني عند اهل الكمال يبقى الابن ايه؟ ذبحه اهون من ان ايه؟ يغضب الرحمن عليه. يعني شوف سيدنا ابراهيم عمل ايه؟ رؤيا منامية ولا يذبحه. ما دام في امر بالذبح ايه؟ اني ارى في المنام اني اذبحك. ورؤيا منامية، نقول رؤية المنام للنبي برضه ايه؟ وحي. طب ده جاله بعد بلوغ 120 سنة. يبقى بعد 120 سنة يجيلك وما حكتكش الا هو، وبتترجى ربنا فيه بالك 100 سنة، وساعة ما يقول ده انا بختبر فيه محبته لي. هل ابن اللي جه ده انقص من محبته لي شيء؟ انا اختبره في محبة ابنه وفي محبتي، اشوفه هيحبني ولا يحب ابنه. يبقى ساعة ما يختبروا بهذا الامر يكشف جمال الاسلام فيه. طيب وابنه ابن نبي رسول وصل الى سن البلوغ، يبقى ابنه اصبح مكلف زيه. ولذلك ما جاش الامر ده الا بعد تكليف ايه؟ سيدنا اسماعيل بسن البلوغ، عشان الاثنين يدخلوا في مقام امتحان في الاسلام. ولذلك سيدنا ابراهيم حب ايه؟ يغنيها عليه روقه، قال له فانظر ماذا ترى، ان وفيت وفيت، ما وفيتش يبقى انت صاحب تكليف زيي وامتنعت عن طاعة مولاك. انما انا عرفت الموضوع عليك واشوفك هتوافق ولا ما توافقش، انما انا عندي استعداد اذبح. ولذلك يقول له اني ارى في المنام، يحددها له معنى في المنام. يعني ممكن تخلي ابنه برضه ايه؟ يجي له ريب والشك، ما دام في المنام تبقى شويه هلوسه وهواجس من كبر السن حتى.
اني ارى في المنام اني اذبحه فانظر ماذا ترى. يعني مش هذبح على ما انت ايه، يبقى اصبح الامر كله واقع في ايه عندك. لا، ما انا عايز انجح معاك في الاسلام، انا اروح يا ابا تفعل ما تؤمر، انت جاي تشاورني؟